خطا بسيط في مسار غادي يضيع ليك الشهادة البكالوريا ديالك وغادي يضيع ليك الفرصة بانك تسجل في المدارس العليا. الوزارة دارت تمديد العملية ديال التحقيق من المعطيات في مسار حتى نهار 23 ابريل 2026 لجميع التلاميذ ديال البكالوريا، حيت الا عندك خطا بسيط في السمية ديالك ولا في الكنية ولا في الرقم ديال البطاقة الوطنية ولا العنوان ديالك في البكالوريا، المعاهد العليا اللي غتدفع ليهم من بعد الباك ما غاديش يقبلوك وما غاديش تطلع السمية ديالك في ال système. علاش؟ حيت عندك خطا. شنو خصك دير دابا؟ ما عليك تدخل المسار ديالك، غتمشي لتحت على يديك اليمين غتلقى تما تدقيق المعطيات، غادي تدخل غادي تقرا المعلومات ديالك مزيان، السمية والكنية والرقم ديال la carte وتاريخ الازدياد والعنوان، غتقراهم مزيان. الا كانوا صحاح مزيان كتاكد، كاين شي غلط كتصححو تما وكدير عليها المصادقة، وهكا غتكونوا مرتاحين والمعطيات ديالكم صحيحه 100%. ما تنساش دير follow، partager مع صاحبك، قول ليه حتى انت دخل دير التاكيد ديال المعلومات ديالك باش نهار نشدو الباك نفرحوا به ونتسجلوا في المدارس العليا بدون اي خطا. الله يوفقكم، واللي عنده اي سؤال يخليه لي في les commentaires.